هاد لاغاس هادي ما كتعياش انفاتيغابل، خاصها الخدمه بزاف، ما كتحملش الفراق، كتبغي مولاها بزاف. هذا كيتسمى غير الخوف، هذيك لا فوبي، كتولي عنده الفوبي من الناس، من الكلاب الاخرين، من اي حاجه كيتلاقاها كيولي كيخاف منها. السلام عليكم لي زامي. اليوم الحلقه ديالنا على لو بيرجي المون. نتوما اللي طلبتوا لنا البيرجي المون. اليوم غنهضروا على البيرجي المون، نهضروا على المشاكل ديال البيرجي المون. هاد لاغاس هادي اللي تعرفات عالميا بواحد السرعه اللي كبيره. هاد لاغاس هادي ما كتعياش، انفاتيغابل، خاصها الخدمه بزاف، ما كتحملش الفراق، كتبغي مولاها بزاف، تري فيديل، كتبغي الدراري الصغار. وما تنساوش ابوناو معنا في القناه، وما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو. وفي النصيحه اليوم كما العاده في الاخر ديال هذا الفيديو. لو بيرجي المون، هاد لاغاس اللي تعرفات في العالم كامل بواحد السرعه اللي هي خياليه. هاد البيرجي المون بالنسبه لي هو حبيب الجماهير، يعني بزاف ديال الناس تيحماقوا على هاد لاغاس. ممكن تكون تفرضات عليهم اون اوتر غاس، ولكن اللي كيبقى لو بيرجي المون هو العشق ديالهم، وبزاف ديال الناس يحماقوا على هاد لاغاس هادي. لو بيرجي المون يعيش في لابارتمون ولا يعيش في الدار فيها الجره مثلا، ما عنده حتى شي مشكل، غير هو خاصو يخرج كل مره. هاد الكلب هذا ولا هاد لاغاس ما كتكتفيش بالجرده ولا دار كبيره ولا شي حاجه. هاد لاغاس كتبغي الخروج، كتبغي تتلاقى مع الناس، كتبغي تشوف كلاب اخرين اكسيتيرا اكسيتيرا. أول ظهور البيرجي المون. البيرجي المون بان في 1889 واحد السيد سميتو ماكس فريديريك بغا يدير واحد الكلب يكون قوي، يعني فور. شو دار؟ مشى جمع لي بيرجي ديال لو سونتر اي لو سود ديال الالمان، شرك بيناتهم وخرج هاد لاغاس اللي تعرفات بواحد السرعه كبيره. اللي خلاها تعرف بواحد السرعه كبيره وهو الذكاء ديالها و لا فورس ديالها. هاد الكلب هذا من بعد ولاو تيخدموا به في لاغمي، وخدم في لا بروميير غير مونديال. كان كيمشي كيجيب دوك العسكر اللي كانوا كيتبليساو، كان كيمشي كيجيبهم. هو دار اساسا الحراسه ديال القطيع، ولكن من بعد ملي بدات ديك الحراسه ديال القطيع كتنقص، ولاو كيستغلوه في البوليس وفي العسكر وفي الحروب. لاطاي ديالو كتوصل حتى ل 65 سنتيمتر، و لا روب ديالو اولا اللون ديالو كاين لو نوار فو، وكاين اللي تيكون فيه حتى لو نوار اي لو غري. لو بيرجي بلون على باز راه هو بيرجي المون، ولكن كله بيض. الوغ هذا ما كانوش معترفين به، هذا كان ان ديفو، كان ديفو ديال البيرجي المون. ولكن لا اف سي اي اللي هي لا فيديراسيون انترناسيونال سينولوجيك، المنظمه العالميه للكلاب، ما اعترفت به حتى 2003 عاد اعترفت به. لا ميم شوز بالنسبه للبيرجي المون اللي بوال لون، يعني اللي عنده الشعر طويل. البيرجي المون اللي عنده لو بوال لون حتى هو ما كانش معترفه به لا اف سي اي، ولكن اعترفت به حتى 2011 عاد اعترفت به، باش بداو كيدخلوه لي زيكسبوزيسيون وكيدخلوه لي كونكور. Le caractère ديال le berger allemand. Le caractère ديال le berger allemand est un caractère calme، متزن، العقليه ديالو متزنه و تري اكتيف، يعني كيبغي الحركه بزاف. يعني في الدار في لابارتمون ولا في الجرده تيبغي يتحرك بزاف، يعني خصك تخرجو بزاف مرات في النهار، وخصو تريني به، يعني تدخلو شي كلوب ولا شي حاجه وتريني به في النهار باش يديبونسي ديك الانرجي اللي عنده. هاد الكلب هذا كيتحمل البرد، كيتحمل الشتاء، كيتحمل الصيف، ولكن بشرط انك ما خصكش تبقى تغسل ليه بزاف د المرات. ملي كتغسل ليه بزاف واحد لاكوش هنايا كتكون عنده في الجلده كتسمى لاكوش دو سيبوم. هذيك لاكوش دو سيبوم انت ملي كتبقى تغسل ليه بزاف كتحيد، وكيفي الكلب ما كيبقاش محمي من البرد ومن الشتاء، حيت هذيك لاكوش دو سيبوم هي اللي كتحميه من البرد ومن الشتاء. دونك الا بغيتي غير واحد البروساج مره في السيمانه بركه عليه كافي.
وهاد الكلاب هادو يعني هاد لاغاز ديال البيرجي المون معروفه انها كطيح بزاف ديال الشعر كل نهار، وكطيح الشعر اكثريه كتبدل الشعر في فصل الربيع وفي الخريف. الوغ المشكل اللي عنده هاد البيرجي المون لاغاز بيرجي المون وهو لا ديسبلازي دو لا اونش. هاد السؤال مهم، لا ديسبلازي دو لا اونش. الوغ هاد لا ديسبلازي دو لا اونش الكلب ما كيتزادش بها، ولكن حيت هاد المرضي هادي ولا هاد المرض وراثي كتبقى فيه، يعني كتبقى في لي جين فوقاش كتبان ابارتيغ دو 10 السيمانات، يعني 2 شهرين ونص كتبان، ولكن ما كتبانش عند الكلاب كاملين. كاين اللي كتبان عنده حتى كيدير 6 سنين عاد كتبان عنده لا ديسبلازي دو لا اونج. اذا لا ديسبلازي دو لا اونج اول ما تبان في الكلب خاصك ضروري تدير الفيتيرينير، ما تخليش بها حيت هو كيتعذب بها مزيان، باسكو ملي تيكون بارد الكلب وكيجي نوض هو فيه لا ديسبلازي تياكلها مزيان، يعني تري دولوغوز، يعني كتقصح، يعني كتهلكهم بزاف. دونك هاد لا مالادي هادي يمكن لك تداويها الى حسيتي بها في الاول ولا لاحظتيها في الاول في الكلب، كاين الدواء ديالها او لا شيروجي. لا شيروجي حتى هي خاص تداوي بها الكلب. هاد لا ديسبلازي دو لا اونش لي زيلفور لي بروفيسيونيل ولاو ايفيتيوها، يعني مابقاوش يخرجوا، مابقاوش يولدوا مثلا مابقاوش يديروا دي زاكوبليمون ديال دي شيان اللي فيهم هاد لا مالادي هادي في لي جين ديالهم، مابقاوش يكوبليوهم بوغ ايفيتي يطيحوا في لا ديسبلازي دو لا اونش. وشنو هو المشكل العظيم ديال هاد لا ديسبلازي دو لا اونش؟ هو هذيك لا كاس اللي عنده اللور. هذيك لا كاس اللي عنده اللور هي اللي كتخلي ان الكلب يكون عنده اون ديسبلازي دو لا اونش. والديسبلازي دو لا اونش كتكون في الكلب ولكن ما كتبانش فيه، ولكن الكلب ملي تيكون صغير كيطلع في الدروج كينقز تيطيح شي طيحه خايبه ديكلونجا هذيك لا ديسبلازي دو لا اونش. ما خصوش ينقز بزاف، ما خصوش يطلع في الدروج بزاف باش ما ديكلونجيش ليه لا مالادي. اذا دابا شنو ولاو لي شيان بيرجي المون دو ترافاي ولاو كاري، ما بقاش عنده ديك لا كاس، ما بقاش عنده لا كاس. ولا لاحظتيها بزاف في لي بيرجي المون لي لين ترافاي ولا تلقاه نيشان مسرح كاري، ما كتلقاش عنده ديك لا كاس هادي، لا كاس ما كتلقاهاش، هاد لا كاس ما كتلقاهاش. ولكن كاين دي شيان بيرجي المون اللي عندهم لا كاس ولكن ما عندهمش لا ديسبلازي دو لا اونش، ما كايناش عندهم، كتلقاه سليم ما فيهش لا ديسبلازي دو لا اونش. البيرجي المون وكال البيرجي المون كيبغي 500 حتى 700 غرام ديال لي كروكيت دو كاليتي بطبيعه الحال، ومن الاحسن قسمها له على 2 مرات، يعني ياكل مره في الصباح ومره في الليل. بالنسبه للودنين الناس اللي ما شافوش الفيديو اللي قبل، الودنين ديال بيرجي المون بحال لي زوطخ غاس، يعني هاسكي ولا مالينوا كتوقف بوحديتها. دونك باش توقف الودن بوحديتها خاصو لي بروتيين. البيرجي المون صغير بحال هذا كيكون عنده 28 سنه. وحاجه واحده اخرى، ملي الكلب كيبداو يبانوا فيه السنان ديال الحليب، يعني من 2 حتى ل5 ديال السيمانات، هنا كتسالي المرحله ديال السوفغاج. وكنا قلناها في الفيديوهات اللي قبل بان مرحله السوفغاج هي واحد المرحله انتقاليه من الحليب ديال الام للماكله، يعني ديال بصح. اذا ما خاصكش تنسى واحد القضيه اللي هي مهمه، فاش الكلب تيكون تيبدل السنان ديالو ما خاصكش تعطيه لي كروكيت قاصحين، ولا تعطيه العظام ديال الدجاج، ولا تعطيه شي عظم ولا شي حاجه، حيت داك الحريق اللي تيكون عنده ما كتكونش انت كتحس به. تخيل مثلا معايا انت غير السنه كتضرك ولا اللحم ديال السنان تيضرك ولا عطيك حمصه، نقول لك هاك كل حمص ما غتقدرش تمضغو. نفس الشيء للكلب،
ملي كيكون عنده الحريق في السنان ديالو حيت هو تيبدل السنان ديالو، حاول دوك لي كروكيت تفزكهم ليه بالماء ولا بالحليب من الاحسن. ومن الاحسن تفزكهم ليه بالماء كاع. الا كنتي خفتي من الحليب اللي يضرو ولا شي حاجه، ولا درتي له الحليب اللي فيه اللاكتوز مثلا ولا شي حاجه، من الاحسن اعطيه لي كروكيت، خلطهم ليه غير مع الماء، هرسهم وفزكهم باش يرطابوا، وعاد عطيهم له ياكلهم، دقدقهم مزيان، فزكهم بالماء وعطيهم له ياكلهم. الكلب ملي كيولي ادولت وكيطيح السنان، هذيك سي اون مالادي. يعني اول حاجه خصك ضروري تشوف فيتيرينير. يعني ملي تيولي ادولت وكيطيح السنان راه سي اون مالادي. نصيحة اليوم لي زامي وهي من الاحسن كلب صغير بحال هذا من الاحسن خرجوا معاك بزاف ديال المرات، خرجوا باش يشوف الناس، باش يشوف الكلاب الاخرين. يعني كلب بحال هذا ما تيخرجش كاع، ما تيكونش مولف على الناس، يعني تيكون فيه واحد الخوف ملي كيتلاقى مع الناس ولا كيتلاقى مع الكلاب الاخرين ولا كيتلاقى مع شي حاجه، تيولي عنده واحد الخوف. دونك الفكره ديال انني نسد عليه ما يشوف حتى شي واحد ونخرجو غير بالليل باش زعما يطلع اغريسيف، ما كيطلعش اغريسيف، هذيك ماشي هي لاغريسيفيتي، هذا كيتسمى غير الخوف. هذيك لا فوبي كتولي عنده الفوبي من الناس، من الكلاب الاخرين، من اي حاجه كيتلاقاها كيولي كيخاف منها. يعني ماشي سي با اون اغريسيفيتي. وإلا عندك شي سؤال ولا شي مشكل خلينا في كومونتير، حنا غادي نديرو حلقه في الشهر غنخصوها غير الاجابه على لي كومونتير. يعني اي مشكل عندك خلينا في كومونتير وغنجاوبو عليه في اللايف ديريكت.